بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله الله لا إله إلا هو إلا هو الحي القيوم الحي القيوم لا تأخذه لا تأخذه سنة ولا نوم سنة ولا نوم له ما في السماوات له ما في السماوات وما في الأرض وما في الأرض من ذا الذي من ذا الذي يشفع يشفع عنده عنده إلا بإذنه إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم ما بين أيديهم وما خلفهم وما خلفهم ولا يحيطون ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.